شنو يعني؟ يعني واحد يقعد الصبح يصبح على بوسة، استكان شاي، فنجان قهوة، وردة، شمس، منظر حلو. يعني يقعد الصبح يصبح على هاي يومية. البيت مردان وجرات ونمل، ولقيت وحدة لازقة على وجهي ذاك اليوم. شلونك حبيبتي؟ شو اخبارك؟ امورك؟ ان شاء الله بخير. خما ضايجة اطلعك اوديك اسويك شنو يعني؟ فاهمون؟ قصة السالفة شنو؟ تعبت نفسنا. okay، واحد يصبح الصبح يقعد يريد في شيء يلقى هاي. ترى هذا مو بلد، صار مهزلة والله. قلب الصغير لا يتحمل.